السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم حبيباتي بقناتي وصفات ونكهات منال. وصفتي لليوم المكدوس السوري أو اللبناني أو الفلسطيني. من وين الوصفة صراحة مش عارفة بالضبط، بس وصفة روعة جدا، بتجنن بتعقد. بتمنى منكم إنكم تجربوها وتعطوني رأيكم تحت بالتعليقات، أكيد رح أفرح فيها كتير. إذا كنتم جداد حبيباتي على القناة لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولايك وشير للفيديو حبيباتي. وإذا كنتم حابين تعرفوا أسرارها وكل تكاتها وسر لذاذتها وطعمتها، نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم وخليكم معايا. هلا عن ما نشتري البتنجان لازم يكون هيك طازة وبيلمع، جلدته بتلمع عشان يطلع معانا المكدوس كتير حلو وطيب. يفضل إن نشتري الحبة المتوسطة مش الصغيرة كتير، حتى نعرف نحشيها وتكون مليانة هيك. أول شي إيش بدي أعمل؟ عندي هناك بطنجرة تقريبا تلتها مية، حطيتها على الغاز، وهلأ بدنا نقمع إيش البتنجان. تمام. خطوة هامة كتير في البتنجان، مش لازم نقطع العرنوس أو التاج تبع البتنجان لازم يضل عشان بيحافظ على الحبة وهي بتغلي أو بتستوي. بس لعند الهام شايفين يا بنات، هاي اللي تركت اللي قصيتها. بس هلأ بحطها بالمية وأعمل التانيات الأسود لأنه شكله بياخد وقت أكتر. نفس الاشي، ناخد بس التاج اللي فوق الراس ونخلي التاج كله على الاخضر، العرق الاخضر بنخليه على الحبة. زي ما انتم شايفين هيك المية تقريبا بتكفي عشان كمان ما تشروطش الدنيا. هلا بحط الصحن التقيلة، اذا عندكم التقيلة الفخار بتكون ممتاز، بس هذا بكفي. شايفين هيك المية مبينة، هذا كافي. هلا حبيباتي اول ما تشوفوا المية بدأت تغلي زي ما انتم شايفين، يعني ان البتنجان سخن معايا سخن، وهلا بدأت عملية الطبخ، فلازم نحسب له 20 دقيقة او بعد ال20 دقيقة بتشوفوا البتنجان اذا استوت ولا لا. هلا صبايا مروا 25 دقيقة. طبعا بتقدر تخليهم 30 دقيقة. اذا انا عشان عندي لسه مكدوس من السنة الماضية يعني عاملة، فبدي اكتفي ب25 دقيقة. هلا حطفي عليه وحشيل الصحن. بكفي 25 دقيقة بكفي. نزل المية اول اشي قبل ما نضيف المية الباردة عليه. هلا بنضيف المية الباردة ونحاول شوية نكب اللي جوا بتكون سخنة. هلا نتأكد انه المية كلها اللي جوا باردة ونخليه جوا المية الباردة لحد ما يبرد. هلا حبيباتي بدنا ننزل المية برد، بدنا ننزل المية نحطه شوية عشان ميته تنزل تحت في قاع الطنجرة او في مصفاية حسب. يعني انا مصفايتي صغيرة فعشان هيك بدي اخليه بالطنجرة. صبايا اسفة ما كانش يسجل الفيديو، بس هلا بدي قلتلكوا انا ايش عملت. انا هيك بالسكينة شايفين، بس هيك فتحة صغيرة اعمل، وعندي هنا ملح خالي من اليود للاحتفاظ بالمكدوس لمدة طويلة، ونحطها جوا كلها. نحاول هيك باصبعنا نعبيها، شايفين بالصورة هذه، ونحطها بالمصفاية هناك بالمصفاية. طبعا وين الفتحة بنحطها تحت. قلت لكم صبايا البتنجان الاسود افضل عشان ولا وحدة بعد هيك تسألني، بس انا عملته هذا. هيني نص معلقة نحاول نفوتها جوا. تمام هيك بكفي، ونحطها طب هناك. هلا كل الحبات اكفيهم بنفس الطريقة،
فتحة صغيرة ونص معلقة من الملح. تمام. نحاول هيك بإصبعنا، شايفين؟ نحاول هيك بإصبعنا نفوت الملح ونحطها على تمها. طب الصبايا أكفي كل الكمية بنفس الطريقة. طبعا الحبات صغيرة بنحط لها ربع معلقة. بالصورة هذه بفوت الملح وهطبها. هلا صبايا انا حطيت شوية ملح هيك على وشه وهيك حتى يسرع معانا كمان تنزيل كل المية اللي بالبتنجان. هلا بحط صحن فوقيه على حجم المصفاية اللي عندك. تمام. انتوا شايفين عندي مقلة تقيلة حديد، بحطها هان وفوقيها الطنجرة. شايفين صبايا؟ هاي البتنجان تحت بالمصفاية هذه فجات، وفوقيها الصحن كمان تقيل فخار، والمقلة تقيلة، وكمان طنجرة المية مليانة فيها أكثر من 10 لتر. بكفي. نتركهم. برجع لهم بعد ساعة وبنزل المية، بس يتصفى تماما برجع لكم بتصوير جديد بإذن الله. يعني هذا بدنا نبيته لبكرة ويمكن كمان لبعد بكرة أشتغل فيه. هياتي رجعت التقيلة والمية كل شي فوق البتنجانات. هلا عندي انا هنا جوز هذه النوعية بجيبه كتير ممتاز نوعيته. هلا بدنا نجرشه شوية صغيرة، بدناش بس ننعمه يا دوب. بدنا نجهز والفلفل تبعي اللي قطفناه من البلكونة بدنا ننشفه منيح. ضروري ننشفه منيح صبايا. شايفين؟ وبنقمعه بنحطه بالشاط او بالماكينة. هلا بدي احط معاهم ديرس توم او ديرسين. انا هيك صار معنا جاهز. بحطه على الجوز بنكمل. بحاول انزل الفلفل كله. زي ما انتم شايفين هيك نزلنا الفلفل، وهلا بدنا نحط معلقة ونص ملح، ونحط كمان نص معلقة من السكر. نص معلقة. صارت الحشوة هيك جاهزة معانا، وما شاء الله مفرولة وما فيها سوائل ابدا لانه الفلفل كان شوية دبلان على امه وعلى الشجر. فهلا صارت حشوتي جاهزة، وهلا ببدأ احشي فيها. هلا زي ما انتم شايفين بعد يومين حتى وشوية بدنا نرفع التتقيل عنهم. تقريبا بطلوا ينزلوا. هلا بدنا نطلعهم من المصفاية ونرصهم بالصحن. هلا حطيت ورق مطبخ على الصينية اللي بدي ارص عليها البتنجان، واحطه. شايفين قديش ضعيفة؟ هذا كله من التتقيلة اللي حطيناها فوقيها. زي ما انتم شايفين برفع تاج البتنجانة العرنوس بالشكل هذا، وبحاول اخليها ترجع لشكلها الاولاني عشان نبدا الحشي. شايفين احلى لونه. ونحاول نظبطها ونجهزها للحشي. كتير مهم نستعمل ورق تحت الصينية
عشان حتى لو في اي اشي كله يتشربوا الورق. هيك فتحنا الحبات ورفعنا التاج زي ما انتم شايفين، ابيض ابيض ما شاء الله. هاي الحر هذا يا صبايا تقريبا له 4 ساعات. هلا بمسك الحبة وين فتحناها بعبيها بحشيها جوز وحر مع بعض لما احسها انتلت هيك ما شاء الله، تعبت منيح، صارت رجعت شكلها زي حبة البتنجان الاولانية. شايفين كيف شكلها رجع؟ تعبت كلها حشوة جوز وحر وفلفل يعني. هيك صارت معنا جاهزة، بحطها هنا وبكفي باقي الكمية. وين في فتحة فتحنا بالسكين إذا بتتذكروا، بنوسع هيك بأصبعنا هيك بنوسع وبنحشيها. نعمل كمان واحدة بالصورة هذه، نحشيها فلفل وجوز حار. بحب احرق كتير الحار، قلت لكم انكم بتقدروا تكسروا حار مع بابريكا او فلفل حلو احمر، برضو لازم يكون احمر. انا لابسه كفوف عشانه بحرق، ويفضل لبس الكفوف لانه كمان بسود الاصابع. نحاول هيك من فوق من العرنوس ان نعاود نرجعها لهيئتها. وهيك صارت معنا جاهزه، ونحطها على ورق النشاف ونكفي باقي الكميه وارجع لكم. خلاص صبايا هيك حشينا كل البتنجان زي ما انتم شايفين، وطبعا مليناه زي ما انتم شايفين هيك مليان، لازم يكون مليان زي ما انتم شايفين. هيك بترجع الحبة تقريبا لشكلها الاولاني، وله تقريبا ساعة الورقة زي ما انتم شايفين. وين الفتحة بنحاول نسكرها، وهلأ بنجيب المرتبان ونرصهم فيه. وطبعا المرتبان تبعنا معقم، حطيته انا تقريبا 5 دقايق بالميكروويف. نحطه بالمرتبان، حاول نرصهم منيح ما نخليش فيه فراغات. كده صبايا خلصنا رصينا المرتبان زي ما انتم شايفين. وهلا بدنا نحط زيت نباتي تلت، ونكمل بزيت زيتون. طبعا ضروري جدا زيت الزيتون يغطيه على الاخر زي ما انتم شايفين. هلا زي ما انتم شايفين انا هنا قسمت كيس من اكياس الفريزر على 2 عشان بدي احطه على وشه، ضروري جدا نحطه على وشه. وبعد هيك نسكره ونحكم اغلاقه، ونشوف بعد هيك ايش بدنا نسوي فيه. هاي النايلون كتير بمنع يفوتوا هواء ويصير تعفن. طبقة الزيت ضروري جدا حتى ما يعفن معانا المكدوس. وهي زاد كمان معايا مرتبان صغير زي ما انتم شايفين، حطيته
تقريبا 15 وحدة فيهم. هلا بدي احط نفس الاشي، نص زيت قلي ونص. خلص هيك زي ما انتم شايفين. بس نحاول ننزل الحبات شوية لتحت حتى يغمرهم الزيت، ضروري جدا. حتى الزيت بيعمل طبقة عازلة زي ما احنا عارفين وبيمنع التعفن. طبعا ضروري نرجع لهم بعد شوية صبايا حتى نتأكد انه انغمروا. نسيت اقول لكم ملاحظة بالمرتبان الاولاني. وهلا نفس القصة، قصة الكيس سكره هيك، بنضغط بالنص وبنسكره. وهيك خلصنا صبايا وخلص مكدوساتنا. وبنقص الزوايد زي ما قلت لكم، نحاول نقص لزيادة هيك. نلف المرتبان حتى يكون منظره حلو معانا. وبهيك خلصنا. زي ما انتم شايفين طبيته على تمه. هلا بقلبه والتاني كمان بقلبه. شايفين ما احلاهم ما شاء الله لا قوة الا بالله. هلا بدنا نشوف ايش صار فيهم. شايفين هلا بدت عملية التخليل تصير عن طريق ضغط المرتبان. انضغط المرتبان وصار تمام 100%. وهلا بقدر اشيله احبسه بمكان بارد من السنة للسنة صبايا. شايفين صبايا ما احلاهم ما شاء الله لا قوة الا بالله. الحشوة بتجنن بتعقد ولونها بعقد زي ما هو من السنة اللي فاتت ما شاء الله لا قوة الا بالله. جربوا حبيباتي على طريقتي وان شاء الله رح تعجبكم ورح تنجح معاكم. وحبيباتي اذا كنتوا جداد على القناة لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولايك وشير للفيديو حبيباتي. واستنوني بوصفة جديدة ونكهة جديدة من وصفات ونكهات منال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.